السلام عليكم. خلقنا في هذه الأرض نساء ورجالا، والفطرة تقتضي أن نساعد بعضنا البعض. المرأة ضعيفة في أمور وتحتاج الرجل لكي يكملها، والرجل ضعيف في أمور أخرى ويحتاج المرأة أن تكمله. لكل دوره ومكانه. نحن نحتاج بعضنا من أجل العيش، من أجل التكامل. حتى آدم وهو في نعيم الجنة كلها أحس بالوحدة، فخلق الله حواء لكي تؤنسه. نعيم الجنة كله لا يكمل إلا بوجود الآخر معك. هذه هي الفطرة. لكن ما نراه في عصرنا هذا أن ما بين الرجل والمرأة هو صراع وحرب وكره. من جانب النسوي، فهي تعتقد أن الرجل يريد امرأة أقل منه لتخدمه وتطيعه، وليس لها الحق أن ترتقي لا فكريا ولا ماديا، لأن الرجل سيشعر أنها أحسن منه، بالتالي اختفاء دوره الرجولي المسؤول. لذا هي تعتقد أن الرجال يحتقرون المرأة ويتغطون تحت غطاء الدين، ولا يشجعونها على العمل ومكانها في البيت. من أين أبدأ؟ لنبدأ بالنمل. نعم، النمل. إذا وضعت صنفين مختلفين من النمل داخل زجاجة، ستلاحظ أن النمل يتصرف بطريقة مسالمة. لكن إذا أمسكت الزجاجة وحركتها ووضعتها، ستلاحظ أن كلا الصنفين بدأ بقتل بعضهم البعض. كل صنف من النمل يعتقد أن الطرف الآخر هو العدو، لكن الحقيقة العدو هو من حرك تلك الزجاجة. أدخلت النمل لكي أقول أننا نحن لا يجب أن ننظر لبعضنا كأعداء. ولم نكن أعداء قط. لما لا ننظر لمن حرك تلك الزجاجة؟ لما لا ننظر لمن يحارب قوانين هذه الفطرة التي تقتضي الحب والمودة، وتغييرها إلى صراع؟ من جانب النفع، من وماذا سوف يستفيد من هذا الصراع؟ لمعرفة الإجابة الصحيحة لابد من طرح الأسئلة الصحيحة. بالمناسبة، هذا مثال من الكيس. من منظورنا بعد، من سياق رأسمالي استهلاكي الذي يحكم الأرض الآن، لا يكفي للرجل وحده أن يكون المسؤول عن العمل والدخل المادي. ماذا تقصد؟ النظام الرأسمالي هو نظام اقتصادي يشجع على الحرية الاقتصادية. بشكل أبسط، يشجع على بيع وشراء جميع الأشياء. نعم، جميع الأشياء. أو بالأحرى، إعطاء الأسبقية والأولوية للمال فقط، وطمس باقي القيم وتحويلها لبزنس، عملية بيع وشراء. وذلك صار يشمل الحياة كلها في هذا العصر. يقول أحد الفلاسفة أن هذا النظام سيفقد للحياة جماليتها ومعناها، بمعنى لن يعود للأخلاق قيمة. ستجد من يطمس مبادئه وشرفه لأجل دريهمات، ولن يعود للفن قيمة، لأن الفنان سيعمل لأجل المال وليس الجمال والشغف. وقس على ذلك باقي الأمور لتجد نفسك في الأخير أنك غارق وسط تيار استهلاكي خال من الحياة، مملوء بالعمل والإرهاق لأجل الأوراق النقدية المطبوعة. لكن ما علاقة هذا بموضوعنا؟ أول شيء، الاستهلاك عند المرأة. في الماضي قبل هذه الثورة، أغلب ما كان يملأ الأسواق هم الرجال، وجميع العمال بالأسواق كانوا رجالا، واهتمت النساء غالبا بمجالات تليق بها بحدود وتوازن، مثل الأعمال المنزلية والحفاظ على جمالية البيئة، الحرف اليدوية وصناعة الملابس، الزراعة، التربية والتعليم، الولادة، الإدارة لبعض المشاريع التجارية، وباقي الأعمال الأخرى كان يقوم بها سائر الرجال. وكان من الغريب جدا أن تقوم بها النساء. كلا الطرفين في ذاك الوقت كانا مرتاحين، وكلاهما يعرفان أدوارهم جيدا، والحياة كانت تستمر باستقرار وهدوء وتوازن، إلى أن خطرت فكرة على أصحاب رؤوس الأموال. أرادوا تشجيع المرأة على الشراء، ومن أجل ذلك تم تشجيعها لتمارس الأعمال بنفس الشكل مثل الرجل، وذلك من أجل استهداف جيوبها، وذلك تحت شعار تحرر المرأة وتحرر من سجن الزوج. لكنه في الحقيقة هو سجن للمرأة وتغيير لفطرتها الأنثوية، بالإضافة إلى استغلالها طبعا، لأن الرجل غالبا مسؤول عن الشراء في ذاك الوقت، فهو لديه مسألة تختلف عن المرأة، وهي أنه إلى حد ما عموما في تصرفاته المالية يكون مختلفا عنها. الرجل ليس لديه ما يخسر. على سبيل المثال، يرتدي مرة في السنة ويشتري الأمور الضرورية. يا أخي، أنا بنفسي أي لباس عندي في البيت مر عليه أكثر من سنة، بالتالي نسبة الشراء ضعيفة. الآن قد تصرف المرأة سنويا ما يزيد عن $1000 في مستحضرات التجميل، بدون ذكر مجال الصحة، المجوهرات، الملابس، مستلزمات البيت إلى آخره. ولهذا وجب إخراج المرأة للعمل مثل الرجل، وإعطاؤها مالها الخاص، لأنها ستخدم الشركات مقابل ثمن صغير أولا، ثم ستشتري بمالها أشياء أكثر. ولأن الرجل يكون المنفق، مال المرأة غالبا ما تنتفع به الشركات. زيادة ربح الشركات نظام رأسمالي منتفع. بخلاصة، المرأة كنز للتجار لأنها استهلاكية، تصرف المال. هذا ما كان بالنسبة لي أولا. بالنسبة لي ثانيا، إغراء الرجل. ستجد إعلانا لمنزل أو سيارة أو فندق، فتجد جانبه امرأة بدون ذكر صفاتها.
ليست بناءة ولا مصلحة سيارات ولا أي شيء، فقط موضوعة جانب الصورة. لما؟ لتجذب عينك، لربما تشتري أنت أيضا. ولهذا يا عزيزي، المرأة الآن تحتاج للمال الذي سوف يطمع فيه غيرها لتكون ابنة العصر، وتشتري ما تريد مع استقلال واستغناء، ثم غسل دماغها لتنظر إلى هذا العمل كأنه طموح. امرأة تقود سيارة في الطريق إلى العمل، هذا هو النجاح. هذه الصورة هي النجاح التي يجب على كل امرأة أن تصل إليه، وإن لم تصل إليه لكن لو فكرت في هذا للحظة، أين النجاح في عيش ضغط العمل وضغط الحياة والإرهاق ومزاحمة الذكور في الخارج والعودة للبيت ثم الاعتناء بالعائلة وتكرار هذا إلى الموت؟ هل هذا ما تستحقه المرأة فعلا؟ أن تصبح شغالة وتقوم بدور الرجل؟ هل هذا أرقى ما وصل إليه الإنسان؟ أن يكون عندك دخل مادي؟ هل هذا هو النجاح؟ هذا النجاح بالنسبة لماذا؟ نعم، إنه شيء نسبي. بالنسبة لمن؟ ما هو تعريف النجاح؟ طبعا الإعلام هو من يعطيك صورة النجاح. يعطيك صورة لشخص حياته كلها فشل، علاقته الأسرية فاشلة، مطلق، نفسيته مدمرة، فقط لأنه غني، فقط لأنه مشهور، فقط لأنه غنى أغنية وصارت عالمية نحضره ونقول أنه ناجح ونجعله قدوة. الواحد الذي يعرف لنا ما هو النجاح، النجاح المطلق، هو الله تعالى. قد أفلح، قد فاز، وقد نجح النجاح الحقيقي. النجاح هنا في الدنيا وفي الآخرة. اسمع مواصفات المفلحين. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، والذين هم عن اللغو معرضون، والذين هم للزكاة فاعلون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس، هم فيها خالدون. الذي نجح مع الله هو الناجح الحقيقي الذي يجب أن يصبح قدوة، وليس من نجح مع الشيطان. ركز على أهدافك. للمرأة دور أهم من الشغل والكدح بكثير. ألا تستحقين أن تعاملي مثل الملكة؟ الرجل يشتغل لأجلك ويوفر لك كل ما تطلبين، وليس هناك مدير يأمرك أن تفعل أو تحضر ما يريد. جالسة في البيت تفعل ما تشاء، تأكل وتنام وقت ما تشاء، تعتني بجمالها، آمنة لا أحد يؤذيها، نفسيتها في قمة الأنس. لكني أعلم أن هناك فئة كبيرة من النساء اللواتي يشتغلن طيلة اليوم من الصباح إلى الليل، وهن على علم بأن ما يقمن به ليس سعادة ونجاحا كما يعتقد، ومن دفعهم لذلك أساسا هو رؤيتهن لمعاملة الرجال السيئة لزوجاتهم، التحكم والسيطرة والسجن. الزوجة مسؤولية عند الرجل، ويجب عليه إكرامها وليس إهانتها. لا يكرمها إلا الكريم ولا يهينها إلا اللئيم. ولكن انتشار سوء المعاملة للزوجات في حياتنا وتزييف الحقائق من طرف الإعلام تشجيع على الاستقلال لأنه نجاح، وتحرر من الزواج لأنه سجن. يترك للمرأة خيارا واحد وهو الاكتفاء وعيش ضغط الحياة وضغط العمل مثل الرجل. لكن هذا فيه تغيير لفطرتك. الطفل الصغير يأخذ مبادئه من أمه، فإذا خرجت أمه للعمل وتركته للحضانة، من أين سيأخذ مبادئه؟ إذا كبر ابنك بأمراض نفسية أو مشاكل صحية، ربحك في العمل في حياتك كلها لن يعوض خسائر عدم تربية ابنك. فإن كان الرجل يقوم بالأعمال، فدور المرأة أكبر بكثير من العمل مثله. إنه صناعة الرجل بذاته، إنه أشرف عمل في الكون، والنجاح فيه سيعني صناعة وتربية رجل يكرم زوجته ولا يهينها، ولن يجعلها تفكر بالكدح. وترك ابنك وتركيزك على أشياء ثانوية قد يجعلك تفشلين في صناعة هذا الرجل الصالح. وبالتالي نفس الحلقة تدور مجددا. إخراج المرأة من فطرتها له هدف استهلاكي، وله هدف أغراضي، وله هدف تدميري للأسرة. وكل هذا لأن المرأة تخدم النظام الرأسمالي. المرأة ليست ثورية، ليست مثل الرجل. العديد من الشركات يشغلن النساء على الرجال لأن النساء ليس فيهن مشاكل، أو بالأحرى يصبرن على الأذى والاستغلال، زائد يأخذن أجرا قليلا، وهذا مربح للشركات لا من ناحية الشراء ولا من ناحية العمل ولا من ناحية الإنتاج، وبدون ذكر ارتفاع نسب البطالة عند الرجال وانخفاض نسبة الزواج بسبب اشتغال المرأة. تشغيل 100 رجل قد يؤدي لزواج 100 امرأة وتأسيس 100 عائلة، لكن هل تشغيل 100 امرأة يؤدي لنفس النتيجة؟ في أحسن الحالات نصف العدد. تأثير العمل على الزواج تأثير الزواج على العمل هو موضوع آخر. خلاص ما أبغى أسوي مونتاج زيادة، تعبت. أقطع هنا. الفتاة الآن التي تجهل سيرة الصحابة وسيرة أمهات المؤمنين صار لهم فراغ ولم تعد تعرف من تكون أو ما يجب أن تكون، فأخذت حياتها من المسلسلات ومن ما تراه في الشاشات ومن القصص، فصار أهداف حياتها بناء على هذه الأشياء. صارت ترى أن سعادتها في أن تكون مستقلة، في أن تفعل ما تشاء.
صار طموحها أن تدخل وتخرج وقت ما تشاء. الحيوان يدخل ويخرج وقت ما يشاء. هل هذا الطموح أساسا؟ أنت خلقت حرة، لكن الإعلام يضخم صورة معينة تحريضية ويصنع لك سجنا وهميا فلا تكوني مغسولة الدماغ. فإذا صار الطلاق يساعدها في الحرية المزعومة صار مطلوبا، ولكنها لا تدري العواقب. اليوم أنت مشتغلة ومستقلة ولا تحتاجين الزواج، غدا نفس الأمر، بعده السنة القادمة، السنين القادمة. ستدرك المرأة أن هذا ليس هو الإنجاز الذي أرادت حقا. أهلك ليسوا هنا، لست متزوجة، على أي كتف ستتكئين؟ الستوريز، صديقاتك، المتابعين، هذه الأشياء لا تدوم، ما يدوم إلا الحق. أغلب النساء يجهلن ماذا يوجد وراء الطلاق. بالماضي النساء التي صرن وحيدات لا معيل لهن كان هناك ما يسمى ببيت مال المسلمين الذي كان يوفر لهن حاجياتهن. الآن إن لم تتزحمي في الباص 6 صباحا وتشتغلي لن يعيرك أحد. ستعلمين معنى الوحدة. مبدأ المساواة يقول أن المساواة بين شيئين مختلفين ظلم لهما، فالمساواة بين الرجل والمرأة ظلم لهما لأن كل منهما لديه دور خاص، وإلا فكنا جميعا رجالا أو جميعا نساء. لا تجب المساواة بل يجب العدل. فرق بين المساواة والعدل. من مبدأ المساواة سوف أساوي بينك وبين صديقك الذي لديه ماء وهو ليس عطشان، وأنت ليس لديك ماء وعطشان، فأعطي كل منكما قارورة ماء. هذه مساواة. لكن العدل أن أعطيك أنت قارورتي الماء معا لأنك أنت المحتاج أكثر. هذا العدل. إن كانت المرأة في هذا العصر تشبه الرجل، فالرجل لا يمكنه الزواج برجل. الرجل والمرأة ليسا متشابهين، وهذه نعمة. هو يعطي وهي تضاعف، هو رأس العائلة وهي القلب. هو يقدم المأوى وهي تعطي للمأوى نبضا. هو يهتم بالعالم الخارجي وهي تهتم بالعالم الداخلي. هو يعطي حب وهي تعطي حياة. خلق الله اثنان من واحد ليصبحوا واحد في الزواج. ولترى نظرة الغرب لقيمة المرأة فعلا، انظر لبعض المحجبات في بعض البلدان التي فرض عليهن نزع الحجاب من أجل الاستمرار في العمل. الدول العلمانية المتحررة الحرة منعت المسلمات من ارتداء الحجاب. حريتك يا امرأة هي الذهاب للنادي واتباع الفساد والتعري، هذه حرية. لكن أن تصوني نفسك في لباس محترم، نعتذر، هذه ليست حرية. تلك قيمتك كامرأة عند البلدان المتقدمة. أنت غرض، سلعة، أداة، وسيلة. تخافين أن تتعرضي للاستغلال من طرف الرجال، لكنك تتعرضين للاستغلال من طرف الرجال فعلا. ولكن من الأحسن غسل دماغك لتعتقدي أنك حرة، لا أحد يتحكم بك. حتى حركة النسوية كلها لابد أن يكون صانعها رجل، لأني كما قلت الحرية والنجاح فعلا في عبادة الله وطاعة أوامره، فالله يأمرنا لأجل مصلحتنا لأنه أعلم بنا. لكن في النهاية وفي ظل هذا التناقض هناك من العمل هو خيارها الوحيد، وذاك هو حلها الوحيد، لذا فهي تقوم به. ليس الجميع متشابهين، لكل حالاته الخاصة، وأنا أتفهم. لكن التوفيق بين التربية الصالحة والعمل هو أمر صعب ونادر جدا. وأهم شيء، وهذا هدف الفيديو، هو ألا تدع السوشيال ميديا والأشياء التي نراها تغسل دماغك وتحرضك وترسم لك سجنا وأفكارا وهمية غرضها خداعك لأجل استغلالك. لتخرج من السجن لابد أن تعرف أولا أنك مسجون، لأنه لكي تخدع السجين أقنعه أنه حر. فالرجل يمرض بالراحة والمرأة تمرض بالكدح. الأول خلق ليكدح راحة للثانية، والثانية خلقت لراحة وأنس الكادح. إذا اختلطت الأدوار ضاعت البشرية كما هو حاصل الآن. أعتذر عن التأخير وشكرا لانتظاركم، والسلام عليكم.